بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائي المشاهدين. آه، مش هطول عليكم، بس اتكلمنا المرة اللي فاتت عن بعض الأكواد الخاصة بعداد الغاز اللي هو كارت الشحن، اللي هي كانت خاصة بالشحن. المرة دي هكلمكم عن الأخطاء اللي بتظهر على الشاشة، وبعد الأكواد دي هتفيدك إن شاء الله. أول حاجة عندنا الشاشة دي، مثلا نعتبر الشاشة دي وظهر قدام منك E01، ده خطأ في البطارية، أو يعني شحنها لازم تتصل بخدمة العملاء. عندك ما بقى كاتب لك مثلا إن بيصفروا E02 خطأ من فتح الغطاء، E03 ده جسم ممغنط قرب من العداد، E05 ده انذار إعادة الشحن، انت لازم تشحن الكارت بتاعك، وطبعا بتمشي الكارت على العداد الأول قبل ما تروح تشحن عشان يقبل معاك. وده إعادة الشحن A06 وانتهاء الرصيد، يعني كده رصيدك خلص. A09 يبقى مكتوب طبعا على شاشة العداد صيانة الصمام. A10 فترة السماح، انت كده في فترة سماح عبال ما تشحن. A15 ده انذار التسريب والأمان. يا رب الفيديو يكون عجبكم ويكون فيه إفادة ليكم. والفيديو الجاي إن شاء الله هنتكلم عن إزاي توفر كتير كتير في الغاز، والطريقة هتعجبكم إن شاء الله. السلام عليكم.